تخافي، حرجع لك اياه. والله ماني فهمانة ولا عم بفهم عليكي. انت ليش هيك ساويتي؟ ليش؟ اذا انت اول ما اجيتي لهون تحركشتك وتخانقتي معه وعملتي لها قتله. لك اول ما اجيت ما كنت بعرف عنها شيء، بس هلا بعد ما عرفت قصتها وقصة ابنها وجوزها وكيف تضلها قاعدة لحالها وما لها حدا، والله زعلت عليها، انقهرت كثير. يا حرام، منيح الله مصبرها لهلا. ما شفتيها كيف صارت تبكي مثل الاولاد الصغار على صورة ابنها؟ والله تقطع قلبي. اخ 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 يا معلمتي، انت اطيب حدا بالدنيا. اي صحيح، مين هي البنت الحلوة اللي قاعدة هونيك؟ على ما يبدو مستجدة هون معلمتي. ولك شو مستجدة ما مستجدة، باينتها صغيرة كثير. قد ايه عمرها؟ فوق 18 معلمتي، أقل من 18 ما بيدخلوهم لهون. ولا لياكلها أكل سيادته. طبوا لي إياها أنت والبنات وشوفوا لي دبساتها لشوف كيف بدي نفذها من سيادته. على عيني. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليكي رح روح أعمل شغلة صغيرة وأرجع. إيه خليكي. إيه على عيني. ما تخافي، حرجع لك إياه. شو يا قمرة؟ إيه ها؟ وشك ولا ضو القمر؟ خلي لي إياكي، تسلمي لي يا ست عبير. طمنيني عنك، كيف حاسة هلا؟ إن شاء الله أحسن؟ ألف الحمد لله، بفضلك من بعد رب العالمين. وين كنا وين صرنا، ألف الحمد لله. ألف الحمد لله على سلامتك يا حبيبة قلبي. الله يسلمك. هلا لازم تتغذي، لازم تشربي عصير، ولازم تاكلي كثير منيح مشان الببو. يا عيب الشوم منك يا ست عبير، والله شربت قبل شوي. هاد مو لإلك، هاد للببو. اشربي. وهي لإله كمان. والله مالي نفس. مو على كيفك، هو عم يقول لي يلا طعميني، تفضلي. خلي لي اياكي، يسلموا ايديكي. صحتين وهلا. الله لا يحرمني منك حبيبتي، اي شيء بدك اياه انا موجودة. Okay؟ دخيل الوش انا.